كلنا بنتذكر فاجعة 4 آب. كلنا بنتذكر مشهد المؤلم لرجال الدفاع المدني هن عم بيحاولوا يطفوا الحريق قبل بثواني من وقوع الانفجار. وأثبتت العديد من الدراسات أن نسبة الوفيات بصفوف الدفاع المدني ناتجة عن الاختناق التي أدت إلى خسائر بشرية للواحد دفاعي. ومن سيدة العواصم بيروت عاصمة الوطن، ومن ثانوية جميل رواسي الرسمية انطلقنا من فكرة الكوبوت. الكوبوت هو نظام ذاتي مطلوب وجوده بكل مؤسسة وبكل بيت ليحد من نسبة الحرايق، وبحال وجود الحرايق بيتدخل الروبوت ليقلل نسبة السقوط المعروفة بهذا الأمر اللي هي المسؤول الأساسي عن نسبة الاختناق. فبوجود الكوبوت اللي بيقلل وبيحد من نسبة الاختناق لدى المواطنين ولدى الدفاع المدني. مشروعنا هو روبوت ذاتي بحدد الاوبستكلز وبعد عنها بالالترا ساوند سيستم الموجود عليه. بحدد نسبة السي او بالسي او سنسر، بيبعت مسج فيا انترنت للتليفون اللي معمل له لينك عليه انه في احتمال نشوب حريق. بحال نشوب الحريق بيعمل الروبوت على تخفيف نسبة السي او وتحويلها لمينرالز بنستفيد منها، وهيك بيكون الروبوت نظام حماية كامل متكامل.